اسمع ما الشر. لما كذا شعور مصطفى هو يكبر. هذا يزيد ديبرونشي ثم راح هذا démarrage كيفاه؟ Temporisateur. Étoile triangle avec deux sens. Débrancher يا صابر اخويا débrancher. احكم احكم احكم. نحي ليلي نحي ليلي صايب. خاطيك الخدمة خلاص اصاحبي. نحي ال temporisateur يحتاجو شي. هاك السد هاك. ركب هذا. كيما راكم تشوفوا رانا في شوف راك تما. Démarrage étoile triangle.